حتى تكتشف الحقيقة لازم تمتلك شجاعة الاعتراف بوجودها أولا. الوهم مريح أكثر، مثل الغيوم لما تسد الشمس. الوهم يشوفك اللي تريده، يحقق غرايزك، يجمل خطاياك. لحظة اكتشاف الحقيقة يموت الوهم. أي شيء يموت معناها كان موجود. وبالأخير الإنسان خلطة من الغرائز والخطايا. الوهم مكمل للإنسان. علاوة علاوة علاوة. أنا خايف. أنا خايف. لأن صرت ما أخاف. بيني وبينك 3 خطوات. هو هذا الشيء خوف. سامحني. عندي حق لازم اخذه. وانت غفور رحيم. هذا الشخص اللي كان يمي قبل شوية شو اسمه؟ أي شخص؟ ما حد دخل عليك عم. بالنهاية راح اكتشف حقيقتك. ومنا للنهاية راح أعيشك الوهم، راح يصير.